نعم. هاي بديار بكر، هذا ديار بكر. تركي ضد روبرتو كارلوس. هذا بوقت الحالة اللي صارت، تعرف هو ظهير يسار وانا ظهير يسار. اي فما تتواجهون المفروض. بالضبط. فهو اجى بال dribble واجتاز لاعبين وشمرها مسافة، وانا جيت من جهة اليسار مالتي وغطيت على جهة اليمين، فخارج الجزاء شطحته، اخذت الكره ضربني بس بدون قصد طبعا، فتأديت قمت عليه يعني بعصبيه، فهو يعني اعتذر من عندي. والرجل بعد المباراة مباشرة يعني جاني المنزع وتقابلنا انا باب المنزع وانطاني التيشيرت مالته. تعتبره افضل ظهير يسار بالعالم؟ صح، افضل، هو الافضل. نعم. زين، الصورة الاخرى.